اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. معكم ولاء، ودي قناه كيكات وحلويات. النهارده هعمل تورتايه شكل مختلف شويه، بس ان شاء الله تعجبكم. هنسمي الله كده ونبدا. واحنا بنشتغل هقول لكم على شويه حاجات كده لو انت عندك جروب عايزه تنشطيه وازاي تشغلي نفسك. انا حطيت 3 بيضات، وحطيت نص كوبايه من السكر 100 جرام، وحطيت معلقه محسن 20 جرام، وضربتهم على اعلى سرعه لغايه ما عملوا فوم. ودي احسن طريقه لو انت لسه بادئه تشتغلي بيها. دي يعتبر اصعب طريقه، مش سهله يعني، دي اصعب طريقه في الاسبونشات، طريقه الفصل، ان انت بتفصلي المكونات عن بعضها عشان تديكي كميه اكبر. لو عرفتي تعمليها هتقدري تشتغلي بعد كده في اي اسبونشات. بعد ما ضربت كل الكميه لغايه ما عملت فوم كده وعليت معايا، ابتديت انزل بالميه بالتدريج. الميه نص كوبايه من الميه المتلجه. وبعد ما خلصت كميه الميه وطيت العجان علشان لما اضيف الدقيق ما يطرش مني كده. ووزن الدقيق في الصاج، انا الصاج اللي هشتغل فيه 27 في 32 في 42. 32 في 42 تمام. الصاج اللي هو الكبير مش 30 في 40. الوزن الدقيق بيبقى 250 جرام من الدقيق، وعليهم معلقه من البيكنج باودر 10 جرام. بنخلهم كويس وببتدي اوطي العجان وانزل بيهم معلقه معلقه. ممكن اجي في اخر مرحله اعلي العجان بس اتاكد ان الدقيق كله داب معايا. وبعد كده ببتدي انزل بقى كل الخليط كده وبديله ضربه كويسه علشان العجان ممكن ما يوصلش اللي هي الاداه اللي احنا بنشتغل بيها، ممكن ما توصلش للاخر. فانا بديله تقريبا كده اتاكد ان كل الدقيق اختلط كويس عشان ما يعملش معايا فراغات وتكتلات. بكون مشغله الفرن بتاعتي على درجه حراره 200 لو فرن كهرباء، بشغل فوق وتحت. الفرن الغاز بشغل على 180 اقل شويه، لان الغاز بيبقى يعني اقوى شويه من درجه الحراره اللي في الكهرباء. هفرد الصاج بتاعي وهياخد معايا وقت في الفرن حوالي 10 دقايق، من 10 دقايق ل 13 دقيقة. طبعا بيختلف الوقت على حسب الفرن بتاعتك والسخونية بتاعتها. اهم حاجه ان انت لو انت لسه بادئه برضو اختبريه بالخله زي ما بنختبر الترط العاليه. لقيتي مفيش، الاماكن كلها ما فيهاش عجين وطالع معاكي كويس، خلاص تمام. طلعيه وسيبيه يبرد وابتدي بعد كده اشتغلي فيه. بصوا اهو الكميه اللي احنا اشتغلنا فيها، بصوا ماليه الصاج على الاخر. لو انت حطيت المكونات كلها على بعضها هتلاقي الكميه مش كده، مش بنفس الكميه دي، هتلاقيها اقل شويه. فده الفرق بين طريقه الفصل واضافه المكونات على بعضها. لو انت بقى لسه مبتدئه وبتشتغلي في التورت وعايزه تشتغلي كويس وتعملي لنفسك، اول حاجه هتعملي صفحه على الفيسبوك، وهتبتدي اي شغل بتاعك بتعمليه بنفسك هتبتدي تصوريه وتعملوه في فيديوهات قصيره اللي هي الريلز، وتبتدي تنزليها على الصفحه بتاعتك. بصوا انا جبت سيرفيس كده عشان كانت التورتيه دي مطلوبه مني بيضاويه، فما لقيتش غير السيرفيس اللي هو بتاع الاكل ده، اللي هو بيبقى في طقم الميلامين بتاعنا ده. وخدت المقاس وابتديت يعني اقص الكيك على المقاس ده. قصيت طبقتين يكونوا تمام مظبوطين، عشان دول واحده هتبقى فوق واحده هتبقى تحت. والطبقه اللي في النص ابتديت احطها من بواقي الكيك، ودي ما فيهاش اي مشكله، والناس كتير جدا بيعملوا كده. يعني بواقي الكيك ده احنا مش هنرميها، وبالذات احنا بنشتغل في صاج فبيطلع منه هدر كتير، فانا مش كل حاجه هتطلع من الصاج هبتدي يعني ارميها. لو انت حاسه ان الاسبونشات بتاعتك مش هشه بزياده تقدري تسقي الاسبونشات. انا مش في كل الاحوال بسقي الاسبونشات غير لما يكون حد طالب مني كده، او انا حاسه ان الاسبونج مش هش. لكن طالما هش واحنا خابزين في صاج، مش لازم ان احنا نسقي الاسبونشات. التورتيه كان مطلوبه فانيليا وتتقفل برضو بالكريمه فانيليا. وكمان احنا بس هنعمل لها بس لون من بره. ان شاء الله التورتيه تعجبكم. انا بحاول اشيل بقى اي زيادات هتضايقني في التجليس. بعد ما بتصوري الشغل بتاعك وبترفعيه عندك على الصفحه بتاعه الفيس، طبعا احنا عايزين الصفحه تكبر، فببتدي اشارك الشغل بتاعي ده في جروبات. الجروبات بقى القريبه منك، ناس هتعرفك ازاي. انا دلوقتي دخلت على جروب مثلا المكان اللي انا قاعده فيه، كل منطقه دلوقتي لها جروب، واثنين وثلاثه وعشرة كمان. ببتدي اعمل احط كذا صوره للشغل بتاعي، وبحط مقدمه كده كويسه لشغلي. انا مثلا بشتغل في الطرق، مثلا اسعاري كذا، التوصيل بقدر اوفر توصيل، بحط رقم التواصل، وببتدي احط كذا صورة للشغل بتاعي وارفعه على الصفحة عندي. وبعد كده ابتدي اعمل له مشاركة للجروبات، كذا جروب. طيب الموضوع ده هيفيدك في ايه؟ اولا الناس هتعرفك، هياخدوا رقم التليفون ويتفرجوا على الصور بتاعتك فهيعجبهم وهيبتدوا يتواصلوا معاكي.
وكمان هيكبر لك الصفحه بتاعتك. تمام. كل ما بتشاركي في جروبات اكتر كل ما هيجيلك مشتركين عندك او متابعين للصفحه. وطبعا تاني حاجه، الحاجه اللي هتقدري تنفذيها، يعني صوره حد هيبعتها لك، هتقدري قدراتك تقدر اقدر اعمل تورتايه زي كده، هتفق ان انا هقدر. مش هقدر، لا يا جماعه انا هقدر اعمل لك اقرب حاجه لده. ودي والكلمه دي احسن في حاجات كتير قوي. لو قدرتي تعملي الحاجه احسن من الصوره اللي مبعوتها لك هيبقى كويس جدا. لو قدرتي تعملي حاجه قريبه منها تمام، ما قدرتيش تعملي يبقى انت متفقه اصلا من البدايه ان انا هحاول اعمل لكم اقرب حاجه، بحيث ان انت لا ده سهله وهعملها وتمام. احنا نفسنا لما بنيجي نعمل تورتايه ونرجع ننفذها تاني ما بتطلعش بنفس الشكل. تمام. ما بالك بقى حاجه مش بتاعتك اصلا، ممكن ما تبقى انت في دماغك ان انت تقدري تنفذيها وتطلع حاجه تانية غير اللي انت متخيلها. فالاحسن ان احنا نتفق دايما، انا هحاول اعمل لك اقرب حاجه للي انت عايزاه. تمام. بصوا انا كنت حاسه ان الكاميرا بعيدة جدا، فانا هحاول اظبط لكم الكاميرا، فصورت بطريقة يعني صعبة شوية، فكنت حاسة ان ايديا مغطية كل الكلام ده. بصوا انا عملت دريبات كده بالشوكولاتة، وبعد كده ابتديت اعمل روزيتات كده اهو، هغطي المكان ده كله بالشوكولاته برضو. هي تورتيه سهله وبسيطه وما فيهاش شغل كتير. دي كانت معموله لولد وبنت. وبرضو هقفل التورتيه كده من تحت برضو بالروزيتات. الحاجه المهمه المصداقيه بينك وبين العميل في الشغل. انا هعمل كذا زي ما بقول لكم. المواعيد برضو احاول اظبط موضوع المواعيد. لو مش هقدر اوصل الاوردر يبقى ما عنديش يا جماعه توصيل. فالحاجات دي كلها هي اللي بتبني الثقه بينك وبين اي حد بتشتغلي معاه. لو قدرتي تنفذي الحاجات دي وخلاص، هي التعامل بيبقى من اول مره. انت اتعاملتي مع حد وخلاص وجرب حاجتك ولقاكي كويسه في مواعيدك، خلاص بيبتدي يقول لناس تانية والناس تقول لناس، فبتبتدي الثقه من هنا. فالاحسن ان احنا ناخد اوردرات على قدنا. لو احنا لسه بادئين ما ناخدش شغل مش هنقدر ننفذه. ودي كانت التورتيه بتاعتي. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وتعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتفرحني، وشكرا لكم.